الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. يخبر سبحانه وتعالى عن عبد من عباده وملك من الملوك الصالحين وهو ذو القرنين. قال جل وعلا: إنا مكنا له في الأرض. وتمكينه في الأرض يعني تثبيته فيها بالملك الثابت المستقر الذي من أدواته جيش قوي ونظام مراعى وأعوان ووزراء وشعب ملتف يعني حوله، فملك ثابت مستقر. قال: مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سبب، كل شيء مما يحتاجه الملك القوي: عدة، عتاد، مال، بصيرة، علم. فأتبع سبب، أتبع هذا السبب الذي آتاه الله تبارك وتعالى أسباب أخرى يعني من القوة والتمكين، حتى إذا بلغ مغرب الشمس في الأرض مشرق ومغرب جهة الأماكن التي تتجه إليها الشمس في غروبها وجدها تغرب في عين حمية. وجد الأرض التي هناك أرض منتنة كأنها سبخات منتنة، ليست أرض طيبة صديت. ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب، قلنا الرب الإله سبحانه وتعالى مما أوحى إليه: إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. الله أطلق يده سبحانه وتعالى بالسياسة التي يعني يريدها في يعني إصلاح هذا القوم وحملهم على الطريق. قال: أما من ظلم، هذه سياسة الملك التي اتبعها يعني ذو القرنين. قال: أما من ظلم فسوف نعذبه. وهنا ظلم أي ظلم؟ ظلم بالشرك والكفر، ظلم بالتعدي والعدوان على عباد الله. أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. ثم إن مكانه عندما يرد إلى الله تبارك وتعالى فيعذبه عذابا نكرا. عذاب الله تبارك وتعالى غير عذاب يعني الملوك، عذاب شديد جدا. عذاب الله تبارك وتعالى الله لا أحد يعذب كعذابه، فمهما كان يعني عذاب الملوك لا يمكن أن يكون يعني كعذاب الله تبارك وتعالى. فإن السجن عند الله سجن من نار، أرضه وغطاؤه وجدرانه وطعامه عياذا بالله سبحانه وتعالى من حال أهل النار. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. فهذا الذي يموت ظالما كافرا يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى عند الله سبحانه وتعالى. وقدم الجزاء هنا قال: وسنقول له من أمرنا يسرا. وأما هذا الذي يعني المؤمن الذي يعمل الصالحات فإن له الجزاء الحسن عند ربه سبحانه وتعالى في الآخرة. وأما هنا
هذا الملك الصالح قال: وسنقول له من أمرنا يسرا. سنعامله بالإحسان، وسيكون كل كلامنا له وقولنا له كله في اليسر، فلا يحمل فوق طاقته، ويحسن إليه بكل معاني الإحسان. وسنقول له من أمرنا يسرا. قال جل وعلا: ثم أتبع سببا في سعيه وسياحته في الأرض حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. وجد أن هناك الناس الذين في المشرق إنما يعيشون في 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 كأنهم فقراء، ليس بينهم وبين الشمس ستر من أخبية أو أبنية أو أشجار كثيفة، بل أرضهم كأنها أرض قاحلة لا شيء يقيهم من الشمس. لم نجعل لهم من دون الشمس سترا يستترون به. قال جل وعلا: كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. كذلك هذا الإخبار من الله تبارك وتعالى بما كان من شأن ذي القرنين، أن الله تبارك وتعالى قد أحاط علما وخبرا بكل أحواله. ثم أتبع سببا في سعيه وسيره في الأرض حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. وجد بين السدين، ذكر الله تبارك وتعالى أن هناك سدين، ووجد ذو القرنين عند هذين السدين قوم، قال جل وعلا: لا يكادون يفقهون قولا. لا أنهم من ضعاف العقول، وأن فهمهم للآخرين فهم سقيم، لا يكاد أن يفقه قول يقال لهم، لا يكادون يفقهون قولا. قالوا أي هؤلاء القوم: يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض. أخبروه عن هذه الطائفة من الناس يأجوج ومأجوج، وهم جنس من الأرض، والصحيح أنهم من أولاد آدم كما جاء في الحديث أنهم من أولاد آدم، وأنهم من سكان هذه الأرض يسكنونها، وأنهم هم الذين يفسدونها في آخر الزمان. ويبدو أنهم في هذا الوقت كانوا ظاهرين على الأرض وكانوا يفسدون فيما حولهم. أما إفسادهم الأخير فإن هذا سيكون إفسادا عظيما، لأنهم سيميلون على الأرض ميلة واحدة، كما قال سبحانه وتعالى: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. من كل حدب، الحدبة اللي هي حدبة الوادي وراء الأكمة من الأكمات الجبال، ينسلون، والنسلان هو الهرولة دون الهرولة. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. سيأتي ذكر يأجوج ومأجوج بالتفصيل من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. الشاهد أن يأجوج ومأجوج قوم من أولاد آدم، لكنهم مفسدون، وكانوا يعيشون بالقرب من هؤلاء القوم الذين وصفهم الله تبارك وتعالى بأنهم لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرن إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. هل نجعل لك خرجا؟ الخراج ضريبة، نجمع ضريبة، تفرض علينا ضريبة نجمعها من الناس ونعطيها لك في مقابل أن تبني بيننا وبينهم سد يحمينا من هجمات هؤلاء من يأجوج ومأجوج. انظروا فعل الملك الصالح الممكن من الله تبارك وتعالى. هنا يرى أمر من الأمور فساد. قوم هؤلاء يأجوج ومأجوج ناس مفسدون في الأرض ويأكلون الأخضر واليابس كما يقال، ويعتدون على من عندهم. وهذا الملك الصالح ذو القرنين قد وصل إلى هذا المكان. انظر صنيعه في رد هذا الشر عن الناس.
وهم الآن قد قالوا له احنا مستعدين بما عندك انت من القوة والإمكانيات نعطيك خرج، نجمع من المال ضريبة نعطيكها لتقوم لنا بهذا العمل، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ فانظروا مقالته، قال ما مكنني فيه ربي خير. قال ما مكنني فيه ربي أي من القوة والمنعة والمال وما عنده خير، لا أريد خرجا منكم، أريد أن يفعل الخير يعني ابتغاء وجه الله سبحانه وتعالى، لا ليجمع المال من الناس. قال ما مكنني فيه ربي أي من التمكين وما أعطاني خير من هذا الخراج الذي ستعطوني إياه، لكن أعينوني بقوة. يعني الآن جندوا منكم من يعينني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما، أجعل ردم بينكم بين هؤلاء القوم وبين يأجوج ومأجوج. ثم فكر في هذا الأمر أن الثغرة التي يدخل منها يأجوج ومأجوج إلى أرض هؤلاء أنها ثغرة بين جبلين، فارتأى أن يبني سد بين هذين الجبلين لسد مصمت لا يستطيع أن يعلوه أولئك ولا يستطيعون كذلك أن يخترقوه. قال لهم آتوني زبر الحديد. زبر الحديد زبره قطع الحديد الصغير، حتى إذا ساوى بين الصدفين اللي هم قمتي الجبلين، يعني أنه بنى قطع الحديد قطع بناها كهيئة احنا ما نعمل المسلح الآن، نضع في الأعمدة أسلاك الحديد، ثم بعد ذلك نصب الإسمنت والصلبوخ والرمل، هذه الخلطة. هو صنع شيء أقوى من هذا وأفضل من هذا أمر، وهو أنه عمل سبيكة من زبر الحديد قطع الحديد، ثم جعل السبك لها بالنحاس، وهو خلط الحديد بالنحاس وإذابته يطلع سبيكة اللي هي البرونز اللي هي أقوى من الصلب، من حديد الصلب. قال آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين، يعني عمل سد يصل إلى صدفتي الجبل وهو أعلاه قمته. قال انفخوا النار، يعني في عمل المنافيخ للنار، تصل النار لتذيب قطع الحديد. قال انفخوا حتى إذا جعله نارا، جعل الحديد هذا، حول الحديد تحول إلى نار. قال آتوني أفرغ عليه قطرة، آتوني أفرغ على الحديد قطر، والقطر هو النحاس المذاب. وهذا بناء سد على هذا النحو بين جبلين لا يمكن، ليس عند البشر في الوقت الحاضر الآلات التي تبنيه. ليس عندنا أفران لصهر حديد بين جبلين حتى يصل من قاعدة الجبل إلى قمته. ولا يملك الناس الآن رافعات ترفع مئات الأطنان وربما آلاف الأطنان من النحاس المذاب لترفعه فوق الجبال ثم تصبه من علم. هذا أمر فوق قدرات البشر في وقتنا هذا مع تقدم علوم الناس. قال جل وعلا فما استطاعوا أن يظهروه. ما استطاعوا اللي هم يأجوج ومأجوج أن يظهروه، يعني أن يركبوا فوقه ويعلو. وما استطاعوا له نقبة، ولم يستطيعوا أن ينقبوا يعني هذه السبيكة المتينة، أن ينقبوها ويفتحوها ليخرجوا منها إلى الإفساد في الأرض. ثم قال لهم هذا الملك الصالح، قال هذا رحمة من ربي. هذا السد
بهذا البناء المحكم: رحمة من ربي، رحمة من الله تبارك وتعالى لهؤلاء. فإذا جاء وعد ربي بالآخر الذي وعد الله تبارك وتعالى عباده به، جعله دكا، جعل هذا السد دكا، يدكه دكا سبحانه وتعالى. وكان وعد ربي حقا، وكان وعد ربي حقا، وعد ربي بالآخرة حقا لا بد أن يكون. فهذا علامة على الساعة، أو علامة على قرب الساعة، كما قال تبارك وتعالى: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. وقد أخبر النبي صلوات الله وسلامه عليه أن انفتاح هذا السد سيكون بعد نزول عيسى بن مريم عليه السلام. عيسى بن مريم ينزل في دمشق عند المنارة البيضاء، يقود المسلمون في حرب ينتصر فيها المسلمون على النصارى انتصارا ساحقا، فإن عيسى مبعوث من الله تبارك وتعالى بكسر الصليب وقتل الخنزير وإقامة الصلاة ويضع الجزية. وبعد هذا النصر العظيم لأمة الإسلام بقيادة المهدي عليه السلام، ثم يكون المسيح عليه السلام، ولعل المهدي هو الذي يكون في إمامة المسلمين عند نزول المسيح عليه السلام. عند ذلك الله تبارك وتعالى يوحي إلى عيسى بأني يقول له: انحز بعبادي إلى الطور فإني مرسل عبادا لي لا يدان لأحد بقتاله. انحز بمعنى الانحياز، الجأ واجمع من معك من المؤمنين إلى الطور. وقال له: سأرسل عبادا لي ليهلكوا بقية الكفار في الأرض لا يدان لأحد بقتالهم. ما في أحد عنده قوة لأن يقف أمامهم، لا يدان لأحد بقتالهم، حتى المسلمين في زمن عيسى لا يستطيعون أن يجابهوا قوتهم. فينحاز عيسى بالمؤمنين إلى الطور، ثم إن يأجوج ومأجوج يستطيعون كسر السد. إذا كسر السد وعند ذلك يخرج منه فيعيث في الأرض فسادا. يخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم تصل آوائلهم إلى طبرية في فلسطين فيشربونها، فإذا أواخرهم مرت تكون قد جفت، فيقولون: قد كان ها هنا ماء، كان ها هنا في هذا المكان ماء، مما أنهم يبيدون خضراء الأرض، ما يجعلون فيها شيئا قائما. طبعا يمتحن المؤمنون في هذا الوقت امتحان عظيم جدا، حتى يقول النبي صلى الله عليه وسلم أن المسلمين وهم منحازون في الطور بعيد عن هذا السيل الجارف ليأجوج ومأجوج، يقول النبي: حتى إن رأس الثور لأحدهم في هذا الوقت خير من 100 دينار لأحدكم. علما أن الشاة كانت بدينار في وقت النبي صلى الله عليه وسلم، الشاة كانت بدينار، فيكون رأس الثور أفضل من 100 شاة في هذا الوقت من شدة الحال. ثم إنه بعد ذلك يلجأ عيسى والمؤمنون إلى الله تبارك وتعالى في شأن يأجوج ومأجوج، فعند ذلك يرسل الله تبارك وتعالى عليهم مرض، دودة تأتي في أعناقهم النغف فتقتلهم، ويكون قتلهم كقتل نفس واحدة. قال صلى الله عليه وسلم: فيموتون فرسا كنفس واحدة. يصبح عيسى بن مريم والمؤمنون وقد أهلك الله تبارك وتعالى يأجوج ومأجوج عن بكرة أبيهم مرة واحدة، ولكن يخرجون من المكان الذي انحازوا فيه عيسى والمؤمنون، ولكنهم يجدون أن الأرض قد امتلأت من زهمهم ونتنهم، أن نتنهم
رائحة أجسادهم قد غطت الأرض، فيلجأ عيسى والمؤمنين إلى الله تبارك وتعالى، فيرسل الله تبارك وتعالى عليهم طير. يقول النبي أعناقها كالبخات، يعني هذه الطيور أعناق هذه الطيور كالبخات، وهذا يعني كأنه تشبيه قريب للطيور السابقة التي كانت في الأرض قبل حياة الإنسان، وهي ما يسموها بالديناصورات. فتأخذهم ثم تلقيهم في البحر، تحمل يعني جثث هؤلاء وتلقيهم إلى حيث شاء الله تبارك وتعالى. ثم يأمر الله تبارك وتعالى السماء أن تمطر، فتمطر 40 يوما حتى تصبح الأرض كالزلقة، يقول النبي، فتصبح الأرض كالزلقة بعد 40 يوم من المطر المستمر. كالزلقة يعني كالمرآة، يعني كالمرآة الصافية، فتنظف الأرض تنظيفا كاملا. ثم يقال الأرض أخرجي بركتك، يعني طلع البركة اللي عندك. يقول النبي حتى إن الرمانة لتكفي الركب، رمانة واحدة يأكلها ركب من الناس، 7-8 أشخاص تكفيهم، ويستظلون بقحفها. نصف الرمانة ممكن يجعلوه مظلة لهم، قحف الرمانة لهم. وإن اللقحة من الإبل لتكفي القبيلة، واحدة فقط من الإبل ذوات اللبن تكفي القبيلة. وإن البقرة لتكفي الفخذ، تكفي فخذ من القبيلة. فتبارك الأرض ويعيش المؤمنون يعني هذه يعني الحياة الطيبة بعد هلاك يأجوج ومأجوج. ثم تكون بقية علامات الساعة من خروج الدجال، حيث يقتله عيسى بن مريم عليه السلام بعد ذلك، وتبقى الساعة بعد ذلك قريبة كما قال النبي. والساعة عند ذلك يعني كالحامل المتم، لا يدرى وين يعني الوقت الساعة التي الحامل التي أتمت شهورها 9، فإنها خلاص تبقى تنتظر يعني أيام ساعات لتضع حملها. وهكذا يكون يعني الزمان بالنسبة للساعة، تصبح الساعة خلاص أصبحت يعني الوقت قد أزف، كما قال جل وعلا واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. هنا قال ذو القرنين هذا الملك الصالح وهذه سياسته الصالحة، قال بعد أن بنى هذا السد العظيم الذي حمى الله تبارك وتعالى فيه وعزل يأجوج ومأجوج عن يعني بقية الناس، قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حق. لا شك بوجود هذا السد في الأرض، ولكنه من علامات الساعة، ولا يمكن للبشر أن يعني لا يمكن لنا أن نعرفه، لأن معرفته هو يعني إيذان بأمر غيبي لا شك أنه يكون في الوقت الذي يشاءه الله تبارك وتعالى. وقد أصبح النبي صلى الله عليه وسلم يوما من في الصباح وقال الله أكبر ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج هكذا، وحلق رسول الله إصبعه. فقالت زينب رضي الله تعالى عنها يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. قال نعم إذا كثر الخبث يعني يكون الهلاك. فعلى كل حال لا شك أن بوجود السد، وأنه سيأتي اليوم الذي يكسر فيه، وأنه سيخرج هؤلاء الأقوام الذين غيبهم الله تبارك وتعالى الآن خلف هذا السد الذي هو موجود حتما في الأرض في مكان ما، ويخرجون لليوم الذي شاءه الله تبارك وتعالى. وهذا علم من أعلام الساعة أخبر الله تبارك وتعالى عنه في القرآن في هذه الآيات التي سمعنا، وكذلك في قوله سبحانه وتعالى حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. قال أي ذو القرنين هذا أي السد رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي أي بالآخرة جعله دكاء، دكه الله تبارك وتعالى، والدك هو الهدم إلى القاع، وكان وعد ربي حقا وكان وعد ربي حقا بالآخرة. ثم قال جل وعلا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، تركنا هؤلاء يأجوج ومأجوج يموجون في البشر
يعني أنهم يكونون مثل موجات من هؤلاء يموج في بعض فيقتلون ويهلكون ويفسدون. ثم ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. ونفخ في الصور، صور القرن، وهو الذي جعله الله تبارك وتعالى هذا إيذان وعلامة وحد فاصل لقيام الساعة. والنافخ في الصور ملك من ملائكة الله تبارك وتعالى أخبر عنه النبي وهو إسرافيل. وقد قال النبي: كيف أهنى وقد التقم صاحب القرن وأصاخ السمع ما متى يعني يؤمر بأن ينفخ. فإسرافيل منتظر من الرب تبارك وتعالى الإذن والأمر في أن ينفخ في الصور. والنفخة الأولى في الصور تعني يعني هلاك وانفراط هذا العقد المنتظم في السماوات والأرض. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. فالنفخة الأولى في الصور تأذن بانفطار السماوات واندثار وانتثار النجوم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت. هذا في الآخرة. فالنفخة الأولى في الصور اللي هي لهدم هذا البناء الموجود، والنفخة الثانية ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور، هي النفخة الأولى، فجمعناهم جمعا للنفخة في النفخة الثانية. ونفخ في الصور أي النفخة الثانية فجمعناهم جمعا، يجمعهم الله تبارك وتعالى جمعا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور أي النفخة الثانية فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. يعني والناس في المحشر تؤتى جهنم فتعرض على الناس، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أن لها 70,000 زمام، في كل زمام 70,000 ملك يجرونها، فتأتي وتقرب ويراها الناس، يروا هذا السجن العظيم الذي لا سجن مثله، الذي يكون فيه كل أعداء الله تبارك وتعالى يجمعهم فيه، فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. يلقى فيها الأقوام فوج فوج وهي تقول هل من مزيد، ولا تكف إلا بأن يضع رب العزة قدمه فيها فيتداخل بعضها إلى بعض وتقول قطني قطني. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا أمامه الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. يعني هؤلاء الكفار الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري، غطاء يذكر الله تبارك وتعالى، يذكرهم الله يرسل لهم آياته، ولكن كأن الأعين عندها غطاء فلا تذكر الله ولا ترى آيات الرب تبارك وتعالى. وكانوا لا يستطيعون سمعا، لا عيون ترى ولا أذان تسمع لأمر الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا فحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ختام هذه السورة كشأن كثير من سور القرآن فيه مواعظ عظيمة وفيه خلاصة للمعتقد، وهذا إن شاء الله نأتيه في الحلقة الآتية إن شاء الله. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.